هاي التيشيرت الاول يا اخوان، جدا فخم. انا بالنسبه لي هذا التيشيرت راح احضر فيه اول مباراه للمنتخب الاردني باذن الله، اللي راح نفوز فيها ان شاء الله على النمسا. شوف الفخامه يا اخوان، ما شاء الله. القبه، لا احكي لكم عن القبه، انا بحب القبه هاي. الشباب والشيف قاعد يبدع، صلاة النبي. طبعا هذا بيجيش صحي، يعني هذا الوحيد اللي ما بنقدر نعمل صحي، بس ما حدا بيقدر يعمل زينا. صلاة النبي. ليان، كل عام وانت بالف خير يا ليان، نيالك. جايين نتعشى عند افضل مطعم healthy food في الاردن. انت شوفوا الاجواء، اجواء كاس العالم كمان، مزينين المحل، الله يعطيهم العافية الشباب. بسم الله. السلام عليكم، يعطيكم العافية. هاي الاساطير، يا عيني على المدرج. الامور طيبة ان شاء الله. بعد شوي نصور لكم الاكل اللي عمو ناصر. شو عصتي؟ ولا كشرقة ولا ورا. بطل تجي عندي. لا الناس تخاف منك صح؟ بدك تجيني من بكره. خلص باذن الله. نطت فوق معلم، اخذت. سلورد، كيف الحال؟ شو الاخبار؟ كله تمام؟ رايحين نشتري زينة، بدنا نزين المشب. كأس عالم مش كأس العالم. كيف هيك؟ نفسي اشوف وجهك بس. داري والله يا اخوان، السواقة مش عن عن السواقة فن فن. المهم، اللهم صل على سيدنا محمد. فرايحين نجيب اعلام وقصص وزينة وسوالف. ان شاء الله راح نصور لكم ردات فعل على مباريات المنتخب الاردني فقط، وباقي المنتخبات هان على سناب. امبارح يسالوني ليش ما صورت انك تحضر مصر، او انه ليش ما حضرت مصر. يا اخوان، حضرت مصر عند ناصر بالمطعم، فما صحليش اني اصور والله، بس ابدعوا ما شاء الله. وزي ما قلت انا، روح شوف شو توقعت. تقريبا توقعاتي للان مبين واحد خبرة بكرة القدم. قلت لكم محمد صلاح راح يحس الحامي وراح يأدي. فعلا محمد صلاح امبارح شفناه هادي بالعباس، مش زي دايما يعني يكون وجوده مش كثير مؤثر. لا، كان مؤثر صراحة. فإن شاء الله كل التوفيق لمنتخباتنا العربية، وبرضه كل التوفيق لمنتخبنا الأردني النشامة. بإذن الله فعلنا الفوز وبياض الوجه والتأهل لدور 32 بإذن الله. اليوم أنا وهاشم جينا على بريشة عند أبو الجلاد الغالي. شو الوضع؟ بس طلعت ضعيف يا بدر. شو ضعيف وكاين؟ والله يا اخوان بدر. والله كويس يا اخوان، مش دائما بلعب ريشة صح؟ هاي يا شايف؟ شو عشان story، هو الزلمه بكذب شيء. لا يا اخوان، ما شاء الله. هسه نروح نلعب ضد هذول الشباب كلهم. كثير لعيب football. كيفكم؟ شو الاخبار؟ النفسية وردية، وبكرة على الساعة 7 الصبحية في مباراة للمنتخب الوطنية. يا الله محلى اليوم راح يكون اذا بنفوز. يا الله شو راح يصير. يا حبيب الله. بس خايف مع الاطفال، بس حالي اني مش خايف يعني. يا رب ما يطلع اشي. قال هم يعني اني قدوة لهم هسه. يما يما، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يما يما. بديش اكمل. يا رب سترك. يا رب سترك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يعني أنا والشباب الطيبة هان عشان المنتخب. هلا والله رحبوك. شدوا حيلكم يا نشامة، بكرة إن شاء الله غير نفوز بإذن الله. هلا أبو نعيم، هلا حيو علاوي، هلا بالحبيب، نورتونا يا شباب. يا اخوان نشوف توقعات ابو مروان، شو توقعاتك مباراة المنتخب مروان؟ ان شاء الله يعني راح نجيبها ان شاء الله قريبا. راح نجيبها؟ ان شاء الله يا رب. اي مباراة؟ مباراة الاردن والنمسا؟ مين راح يفوز؟ قديش توقعاتك انت؟ يعني راح يفوز يعني الاردن راح تفوز. راح تفوز؟ قديش راح تفوز؟ بس يا زلمة عماد غايب، شو بتقول؟ شو بتقول؟ الله يعينه، يعني زلمة سام هو مع رباط صليبي. شو توجه له كلمة لكابتن الله ياسر يشفيه عماد؟ يا رب، الله يا رب يشفيه، الله يشفيك يا رب قلبي. امين يا رب. بس المنتخب ناقصه الكابتن يزن. والله بتحضر المنتخب؟ هم بدهم اياه، هم بدهم اياه. بس هو ما بده. يزن الله يسمع، الله يا رب يشفيه ويعافيه يا رب. امين يا رب امين. حبيبنا يا ابو مروان. اخوان يزن صار معه رباط صليبي، رباط صليبي غير معاه يزن، بس يزن بس خفوا عليه بس يمين. جد خفوا خفوا عليه. عليه من الولد قاعد يعني عقل خربت قاعده. بالضبط والله انك صادق. والله انك صادق. اذا جد الله يعين الكابتن يزن، الله يشافيه ويعافيه. حبيبنا ابو مروان شرفنا بمعرفتك. حبيبنا الله معك، الله يسعدك. هلا ابو مروان. يسعدنا ابو مروان والله مرتب. خفوا على الكابتن يزن جد يا اخوان، خفوا عليه.